السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتي وخياتي الداعمين، بارك الله فيكم. اليوم جبنا لكم وصفة جديدة، وصفة اقتصادية هايلة معمرة بالبنة، الطاكوس اللي راهو داير حالة. جبنا هذا الطاكوس اليوم نديروه معكم وتابعونا خطوة بخطوة. شوفوا الحاجة الأولى واش درنا، جبنا deux cuisses، جبنا زوج كويسات. لهنا نخدموا الطاكوس تاعنا اليوم ب les cuisses. جبنا deux cuisses، نحينا لهم العظم تاعهم، désossi ناهم من العظم تاعهم، نحينا لهم الجلدة هذيك. الجلدة هذيك نسيو ما نرميوهاش لاخاطش نحتاجوها مع الوقت اللي راهو جاي. نقطعوا ال poulet تاعنا ولا les cuisses تاعنا، نقطعوا قطع هكذا متساويه، قطع شغل بالطول. نمسحوا ال plan de travail تاعنا، نروحوا ندير نتبلوا الشاورما تاعنا. كيفاش نتبلوا الشاورما؟ حاجة سهلة مهله. نجيبوا التوابل الغنية عن التعريف، توابل الشاورما، توابل الدجاج. نجيبوا شوية عكري الاحمر، شوية كمون، فلفل وشوية ملح، وفي الاخير نديرو شوية زيت باش يتخلطوا لنا مليح هذوك التوابل، ما نكثروش بزاف، والملح toujours ما نساوهش bien sûr. عندنا لهنايا في التخليطه هذه ما نخلوهاش تريح، حنا نديروها قبل. bon، قبل ما نديروها تتقلى نجيبو هذوك الجلدات تاعنا نديروهم يتقلاو. الحاجة الاولى ما نديرو ni زيت ni والو، في مقلة نحطو كيما راكم تشوفوا papier cuisson، نديروهم يتقلاو مليح حتى يتحمروا وييبسوا كاع. نحطو فوقهم حاجة باش ما يتجعدولناش، يولوا لنا كمية صغيرة، كيما حاجة سهلة ما فيهاش بزاف. نجيبو نحطوهم في papier ينشفوا، يقطروا من الزيت تاعهم، ونقطعوهم على الشكل هدايا. ما شاء الله يخرجوا يزيدوا في البنه، surtout كي نديروهم في الطاكوس. ومن بعد تشوفوا الطريقة تاعنا سهلة مهله. نجيبوا الدجاج تاعنا نقليوه بنار قليله. حاجة الثانية اللي نديروها، انا خيرت لهنايا البصل والطرشي، هذه حاجة اختياريه، حاجة كيما نقولوا اللي يحب يدير. هي من الافضل ديروا الطرشي برك، بصح انا حبيت ندير البصل برك، انا حبيت ندير الطرشي، معليش دوكا نتوما خيروا واش حبيتو. بعد ما تقلنا لنا الدجاج تاعنا نحطوه يبرد، لاخاطش الطاكوس يحب كلش بارد. في هذيك الزيت هذيك ما نرموش، ما نمسحوش هذيك المقله هذيك. نجيبو المقله تاعنا نحطو فيها البصل والطرشي تاعنا، ونديرو فيها شوية ثوم بودر وشوية راس الحانوت وشوية ثوم، ونخلطوهم، ونديرو في الاخير الثوم باش bien sûr تطلق البنه، وشوية زيت. نغلقوا عليهم ونخلوهم يطيبوا en petit feu، حاجة خفيفة ظريفة ما تديش بزاف الوقت. كيما راكم تشوفوا بعد ما طابنا راح نخلطوا هذوك المكونات. انا وجدت كلش، وجدت الطاكوس تاعي، وجدت les fromages تاعي شيدار، bien sûr ال fromage Président. جبت الطاكوس تاعي حطيته في المقله، لهنا نخلوه يتحمر تحميره خفيفة مع الزبدة هذيك. نعاودو نقلبوه، نجيبو شيدار تاعنا نمشوه كاع على الحواف، على في الوسط كاع في الورقة تاع الطاكوس. نجيبو ال poulet تاعنا خرج هايل ما شاء الله ال poulet هذاك، طريقه هايلة. نجيبو زوج حبات فروماج تاع Président يطلقوا البنه بزاف، انا نخدم بزاف Président. لهنايا كنت جبت صوص كباب تاع Lesieur، ثاني حاجة شابه ما شاء الله. وجبت هذاك اللي قطعنا، هذاك الجلدة هذيك اللي قطعناها، بهذه الطريقة هذه نفرشوها كاع من الفوق. جبنا هذاك الطرشي والبصل نديروها من الفوق، نديرو شوية فروماج ونقلبوا الخبزة تاعنا. طريقه هايلة وماشي سهلة هذه، ماشي سهلة بزاف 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 بزاف، واعرة surtout في البنه، البنه ما شاء الله. شوفوا طريقه الطياب تاعي كيفاش. هنايا في غرضكم تقلبوها، تدي هذيك التحميره هذيك الشكل كما راكم تشوفوا، ديروه هلالي، الله يبارك، بنة لا تقاوم. سيو تجربة، سيو هذه الوصفة هذه والله ما تندموا، جربوها تخرج بزاف بنينة، بزاف بزاف بنينة. يلا انا نسحق منكم الدعم في القناة تاعي الشيف اشرف، دعمونا، كثرونا les j'aime و les commentaires bien sûr. سلام.